السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناه ريتاش في فيديو جديد. ان شاء الله نتمنينا الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الضغط على اللايك وعلى الاشتراك باش يوصلكم ديما الجديد وفرجه ممتعه. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشارك معكم واحد العراضه بوصفات ساهلين. درت هنايا حلوه ديال الغضاف معروفه من زمان. انا نحضر معكم الوصفه الثانيه، مكونات مقتصدين. بيضه واحده غادي نقدم منها 2 اشكال ديال الكيكات، وغادي نوريكم تاني مقادير عاوتاني بسيطه. بكيكه واحده غادي نخرج 2 اشكال ديال البسبوسه، بسبوسه فرديه وبسبوسه في كبيره في مول ديال الزاج. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وشاهدوا حتى الاخير. فرجه ممتعه. بالنسبه لي ميني طارت اللي كتشاهدوا هنا ما نقدمهمش معكم في هذا الفيديو، اللي حطيت لي ميني طارت بمكونات جد بسيطه في القناه ديالي. هنايا درت الكريمه كريم باتيسير بنكهه الفلون الفريز. غنبدا معكم بالحلوى الغراف. غادي نحتاجو 3 الكيسان تاع علبه ديال الفرص النوع الممتاز. كما كتشاهدوا 3 ديال الكيسان وضعتهم في واحد الصحن. غادي نضيف عليهم، عندي شي شويه د الملحه كما كتشاهدوا، عبسه ديال الملحه. من بعد غادي نحتاج معلقه كبيره تاع سنيده. غادي نخلط هاد المكونات. غادي نحتاج كذلك واحد البيضه فاني وراس معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوى، الخماره الحمراء، راس معلقه. خماره الحلوى كما كتشاهدوا درت هي راس معلقه صغيره ما عمرش. صافي غادي نحضر البيضه وغادي نبدا نخلط المكونات ونحاول نجمعهم بالماء، ماء عادي ديال الروبيني. صافي بعد ما غادي نجمعهم مزيان غنخليها ترتاح. بالنسبه لهذا الفيديو انا اضطريت انني نحط لكم وصفات ساهلين اللي متوفر عندكم في البيت ديالكم. بامكاني انني ندير مكونات كتار، ولكن كاين الناس اللي ما عندهاش هاد المكونات. اضطريت انني ندير شي حاجه اللي بسيطه، يعني في متناول الجميع. كلشي ممكن انه يستافد ويدير ويعمر الطبله ديالو بشي حاجه بسيطه وتخرجي منها شحال من حاجه. هذا هو الهدف ديالي. انا من بعد ما غنخلطها تدريجيا ونزيد الماء شويه بشويه حتى تجمع لي العجينه، ومن بعد نكورها بحال مسمنات صغيورين ونخليهم يرتاحوا. هنا غادي ناخذ كل كويره وغادي نحاول نطلقها مزيان حتى يبان ليا سطح العمل. خصها تكون مطلوقه دقيقه مزيان. هنا كويره المسمنين هي كويرات صغيورين بحال اللي كندير ديال التريد ولا صغر كاع منهم. انا هنا اضطريت نديرهم صغيرين كما كتشاهدوا. دققتها كما هذا الشكل اللي كتشاهدوا هو اللي عطاتني. غنحاول انني نشرطها بالموس هي الوسط ديالها، وناخذ الاطراف ديالها هكا نجمعهم بيدي. نكون هنا الزيت درتها طابت ليا مزيان سخنات مزيان. نلوح فيها هاد العجينه ونبدا نخلطها هكا كما كتشاهدوا باش تجيني على شكل ورده، باش تحليه وتجيني على شكل ورده. صافي ونعاود تاني نفس الطريقه قدامكم باش يكون موضح مزيان.
صافي من بعد ما يتحمروا ليا غادي نقلبها باش تحمر من الجهه الثانيه ونستمر هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي. بالنسبه للكيكه غادي نحتاج هنايا فيها بيضه، كاس الزيت، كاس السنيده، كاس الحليب، جوج خمارات حمرين، فاني والدقيق. غادي ناخذ الخلاط الكهربائي، غادي ندير فيه ديك البيضه، شويه د الملحه، وكاس ديال الزيت، وكاس ديال سنيده. ومن بعد غادي نمشي وغادي نخلطهم مع بعضياتهم حتى يندمجوا ليا. ماما صافي دابا من بعد ما خلطتهم مزيان غادي نضيف كاس ديال الحليب وغادي نضيف معاهم الفاني ونخلطهم، نرجع نخلطهم مره ثانيه. غادي نصب الخليط ديالي في شي مول، ومن بعد غادي نضيف الدقيق تدريجيا، وغادي نضيف الخمارات ونخلطهم مزيان حتى نحصل على خليط متماسك، ما يكونش قاصح ما يكونش خفيف بزاف. هادو هما القوالب اللي غادي نحتاجهم: المول العجيب الفضيين، هنا من بعد ما دهنتهم بالزبده ورشيت عليهم الدقيق. دابا غادي نبدا ندير مقدار ديال معلقه كبيره غامره في كل مول. نجي في هاد الاثناء يكون عندي الفران شاعله ليه على عافيه مهيله، ومن بعد ما نسالي غادي ندخلهم يطيبوا لا دغيا كيأذوا اليوم باب لا دغيا كيتحمروا. هذا هو الشكل النهائي ديالهم. خليتهم حتى بردوا ونحيدهم من المول. الطريقه ديال التزيين ديالهم كتبقى اختياريه، اما بالكريمه ولا بلا صوص. راه سبق لي حطيتهم في القناه ديالي، ممكن انكم تدخلوا وتشاهدوا طريقات اخرين اللي وجدت بهم. هنايا بقى لي شويه ديال الخليط غادي نحضر به كيكه في هذا المول هذا ديال لي ميني كيك. وغادي بعد ما دهنتهم ورشيتهم دقيق غادي حتى هما نوضع فيهم مقدار معلقه واحده، ومن بعد ما غادي نسالي ندير في الوجه ديالهم لو زيفيري. بالنسبه للبسبوسه غنحتاج فيها واحد البيضه، كاس ديال السكر، كاس ديال الزيت، كاس ديال عصير البرتقال، معلقه ديال الكوفيتير، وربعة المعالق ديال الكوك والسميده والخمارات. هنايا في الخلاط وضعت البيض والزيت والسكر وعصير البرتقال والكوفيتير، معلقه الكوفيتير، شويه ديال الملحه، وغادي نخلط هاد المكونات مع بعضياتها.
من بعد ما خلطتهم مزيان غنوضعهم في المول اللي خلطت نيت فيه الكيكه. كبيتو. بالنسبه هنا السميده غادي نحتاج 2 كيسان عامرين ديال العنبه مع 4 المعالق ديال الكوك وخماره وحده ونص خماره حمرين. صافي من بعد غادي نخلط هاد المكونات مع بعضياتها مزيان. غنزيد السميده والخمارات وغادي نخلط هاد المكونات مزيان. بالنسبه للمولات الفضيين اللي نحتاج الاولين هما هادو. هنا رشيتهم دهنتهم بالزبده ورشيتهم هنا بالكوك. ممكن ترشيهم بالسميده الا بغيتي. صافي غادي نستمر هكا حتى نكملهم كلهم. هنا عندي 10 ديال الحبات. غنبدا نعمرهم بمقدار معلقه كبيره عامره. غنبدا نكبهم في كل وحده. هنا نكبهم بعد في الاخر غادي نبدا نضرب بهم باش ياخدوا سطح مستوي. صافي غنبقى هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي. هنا غادي الفرن عندي حتى هو شاعله ليه. غندخلهم يطيبوا ونوض لهم بالبيض دغيا كيتحمروا. هذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما طابوا. بالنسبه اللي بقى الكميه اللي بقات لي من الخليط غندهن المول ديال الزاج كبير. غندهنو ونرش ليه السميده ومن بعد غادي نصب فيه هذا الخليط اللي بقى ليا. صافي وغادي ندخلو ديك الساعه الفرن يطيب. هنايا انا الدين ديالو درت ليه هذا السيرو ديال الليمون والحامض ودرت عليه الكوك من الفوق. هنا من بعد ما طابت ليا سقيتها وندير عليها الكوك من الفوق. هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفات اللي حضرت معكم من هذه العشيه. نتمنى نالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم وشكرا للدعم ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.